السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم شباب؟ معكم أنس من قناة أنس كاميرا. في تجديد من Clash of Clans، صرنا زمان ساحبين عليها. طبعا اليوم يا شباب راح نلعب Clash of Clans مثل ما شايفين، بس لا يعني بال hack مثل ما شايفين المصاري وكل شيء. الحمد لله هكرناها. طبعا هذا ال hack عامل انا عليه شرح من زمان، راح احط لكم هن مقطعين، راح احط لكم الروابط تبعتهم تحت بالوصف. فيلا شباب خلينا نبدأ بال يعني هجوم. خلينا نشوف هلا كيف راح نهكر هكر مش مو يعني مو طبيعي. فخلينا يلا يعني عادي wizard حيلا شيء. فيلا يلا يلا okay. هلا نشتري ranger تاني. كيف طبعا حتى غير كل شيء، لكل شيء واحد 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 واحد، كل شيء واحد. شيء حلو يعني. اخوي جنبي في lag. لك اسرع كمان، لك اسرع. ثاني ثاني ثاني، نروح لهون نكتب هجوم. ما عندي ذاك ما عندي. يلا بسرعة بسرعة. طبعا راح اخلص كل شي وبرجع لكم. طبعا للأسف راح احط hack hack. okay okay شباب، هلا هي تركتنا بحالنا وليكو بال hack نشتري كل شي. نحن لساتنا level 2، يعني مستوى البيت level 2، فينا نشتري كل شي بدنا اياه، towers، wizard. فقبل كل شي لا الغاء. صار مستوى 10، صار 11. ولك هلا شو بصير؟ لك الملوك، صار في ملوك جديدة، wizard، dragon، PEKKA، mini golem، valkyrie، hog، witch، lava، bowler، كل شي صار. ف أنا هلا نشتري هذا، نشتري كمان هذا، نشتري كمان هذا. لك شو بصير؟ لك شو؟ لك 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 ما أحلى يعني هاك. لك فتحنا كل شي خلال ثواني، ولك كل واحد، ولك لك ال gems تحت 9 9 9 9 9 9 9 9. يعني والله هاك رهيب. لك هي هي ثواني، لك لا لا حتى بثواني، لك ثواني بتصير. فخلينا بس نشيلها. إن اليوم في معركة، فخلينا شباب يعني بس لا يصير يعني شكرا شكرا. okay بس لا ارفع حالي ويصير احسن تبقى برجع لكم. okay شباب طبعا رجعت لكم، طورت هذا، جبت هذا يعني ممكن في ناس طوروها واحد ب Clash of Clans، جبته صار level max، والملك level max، والملكة level max، وطبعا level max. هذا ما كبر. شوف بس تشوف كيف بعمل لك، بس هيك بس هيك بس بس خلاص. ها ممتلئ هلا لك هذا مستوى 1. طبعا اليوم راح نعمل تجربة انه يعني في هون 600 راح حطهم حوالي 1000، يعني فيني ساعة 1000 واحد. هلا صار 700، صار 800. لا لا فينا يصير هذا هلا 800، بدي ساوي 1000 هيك. اوه 900، 1000 خلاص. كل 1000 واحد أم هي 2 4 5 5 وصيروا 1000. هلا راح جيب ناخد كتير من هدول كله، حتى لك ال PEKKA بياخد مساحة كتير، بس مساحة واحد بياخد. فهذا هو. ياكم هون كمان ثاني ثاني خلص كل شيء. ف رح اشتري هلا archers. هلا انا سويت ال level max، وبعدها راح نجرب ال wizard وانا صعب طبعا. فهلك شباب بس هيك وهيك هيك وهيك هيك وهيك هيك. هلا هيك max. وطبعا فينا نعمل PEKKA كل شي كل شي يعني. لك بياخد 9 ايام، 10 ايام، يوم بثانية واحدة بس. يعني فيني اطور شو ما بدي. صار max وال Valkyrie وهذا نسيت اسمه صار level 3 وال Hog Rider. يعني كل شي ببلاش. وال Valkyrie خلينا نطور. 6 يعني عادي عادي. وحتى إذا رحت على ال store أنا ما بخلوني اشتري شيء. صار 5 يعني شي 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 عادي. هلا لكن نروح على ال store نشتري ذهب، ما فينا نشتري ولا شي، كله مفلة. فهي يلا جاهزين. فهلا راح نعبي archers. يلا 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 يلا. 1000 archers راح يجوا. يلا بقى 200، بقى 100. واخر واحد بوم، واعمل بوم. ليكم ممتلئ 100 1000 archer، مو 100، 1000 archer على الطريق. راح يلا 3، اوه ما نسوي هيك. يلا 3 2 1، يلا يلا بسم الله. معنا potion ات وكل شي. ترى مثل هذا ال town hall بنكسره تكسير إذا معنا غير archer. ما معنا، عنا واحد PEKKA هيك، هذا مكسره تكسير ب archer وعنده wizard. يعني أول شي خلينا ما عاد في، بس حط وحدة هجوم. نزل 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 نزل، حط صحة. نزل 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 نزل. What? Wow شباب شباب شباب، خلاص خلاص. What what، طبعا الفيديو يمكن راح ينتهي على 8 دقايق وما عاد في مساحة، فيلا. أوه لا ما انتهى ما انتهى. يلا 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 كمل كمل. What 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 what. ننزل الملك الملكة وهذا لسه بقى 800. What شباب، كسرناه تكسير فزنا GG. فبس هذا هو الفيديو كله، ان شاء الله عجبكم. لسه بقى لنا 802 archers لو نكفيهم. يعني عادي ذهب ليك 9 9 9 9 2 7، يعني عادي حوالي أكثر من مليون، كتير. يلا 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 جيب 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 جيب. يلا لا بلا أنا هيك كتير easy. هاي what صح في. فأنا ما نكسره. يلا جو بدنا ندمره هلا، بدنا ندمره لهذا هلا. طبعا إذا أخوي صغير يعني عادي تصير شوي نمرة. بس بننزل ملك نمرة. ليك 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 أخ والله كسر. ما بدي تانور إن شاء الله أجيبهم. معليش لا فزنا، لا لسه فزنا يعني والله easy. فهون وصلنا هذا الفيديو، لا تنسوا like subscribe comment و share، وشكرا على دعمكم المستمر. يلا ما نطول عليكم، مع السلامة.